وجهتنا اليوم توزر، تفرجوا بعضنا. سلعة متوفرة تو في أيامات متوفرة الحمد لله رب العالمين، أما غالية شوي ينقصونا شوي. عندنا البطاطا 800، الحارة 14، طماطم 14، فقوس أنا 18، وعندك الفول هنا دينار، والكرم 800. السلعة متوفرة، العباد ما عادش عندها حتى فرنك. والله الأسوام غالية شوية، والفلاح والعباد مش شارية، العباد ما عندهاش فلوس وما عندهاش كذا، ناقص البيع والشراء. رخيص السوام، ثم عندنا البصل بدينار ربط بصل بلاد، وعندنا 1500 فيها 2 كيلو ونص تاع السناري. كان تحكي لنا شنو باش طيب اليوم؟ اليوم نطيب وسوسه، مرقة قنوية، سلطة مشوية، شوي غلة. شنو الأكلة المعروفة على مدينة دقيق؟ مرقة القنوية هي الأولى، البنينة وسمحة.